احنا بغينا جائزة نعاماس، بغينا وسام نعاماس، بغينا حجة نعاماس، بغينا عمرة نعاماس، كاين والو نعاماس. واحد الصديق ديالي تواصل معايا، هو امام ودا جائزة ديال الخطبة وباركت له، قلت له نعاماسي، حنا نعاماسي ما نديوهاش، ويقول لي تستاهلها وتستاهل اكثر. ايه هو انت نعاماسي؟ قال لي راك غادي بحال ال train، غادي نيشان. انا نعاماسي قال لك عندي طاكسي تنديبري به هكا وهكا تتندوز. قال لي لو بغيتيها حط train وركب في الطاكسي، وقلت له ما عنديش ال permis تاع الطاكسي، هذا هو المشكل. الرسالة وصلت نعاماس. كما سمعتوا الاخوان، هادشي هذا كاين في جميع المجالات، حتى في الخدمة بحال هيدا. كي واحد من موراك شنو هو كيكون في التاكسي كيدور هيدا، يدور اليمين ويدور الشمال ويزيكزاكي، وانت كما قال لك كتكون ماشي بحال ال train فوق السكة، ماشي غير نيشان، عندك غير نيشان. ولهذا خصك تفهم المعنى ديال هاد الفقيه هذا. هاد الفقيه دائما كيما شي خرجات، دائما كيكون الكلام ديالو عنده واحد الهدف. ولهذا ما هاد المنبر الله يدير شي تاويل الخير الاخوان، والله ما تمشي فوق السكة ال train، تمشي نيشان ولا تبقى تزيكزاكي وموراك الغيط اللي جاي يوقفك. الله يدير شي تاويل الخير الاخوان، والله يسهل على الجميع. كما العادة، الصلاة والرياضة وتهلاو في الوالدين. الله يدير شي تاويل الخير الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.